مشارب ولا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون لا يحزنك إلا نحن يرسلون أولم ير الإنسان أنا خلقناه وهو بكل خلق عليم جعل हाँ हाँ तो ठीक है, फिर बाद में बात करेंगे, ज़ियारत कर लो। أوليس الذي خلق السماوات हाँ छुट्टी यही है। إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده كل شيء. السلام عليكم يا الحمد لله.